السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد ديال لي سونتيوناز. هذا الفيديو خاص بلي ستوديون اللي كيقراو في اونسومبل 5 او 6، يعني بالميثود ديال بروف مريم القامه. المهم اول حاجه هي كتحط ليكزامان كي سي ام، وغادي تحط لكم غير من لي تي دي ديالها اللي دايره كاينين 5 اللي ديال لي تي دي، غادي تحط لكم 3 ديال لي زيكزيرسيس منهم. المهم نبداو. اول حاجه لي سونتيوناج عندنا فيها جوج ديال الحوايج، عندنا فيها لي سونتيوناج وعندنا فيها ليستيماسيون. نبداو اول حاجه لي سونتيوناج عندنا فيها جوج ديال لي زيليمون، عندنا فيها البوبولاسيون وعندنا فيها ان ايشونتيون، يعني واحد من هذيك البوبولاسيون. عندنا ان كبيره هي لا تاي ديال لا بوبولاسيون، ام ولا كيو هو لا موين ديال لا بوبولاسيون، ليكار تيب او كاري ديال البوبولاسيون هي لا فاريونس، ليكار تيب هو ليكار تيب ديال البوبولاسيون، وعندنا بي هي البروبوزيسيون ديال البوبولاسيون. وفي ليشونتيون عندنا ان صغيره هي لا تاي ديال ليشونتيون، اكس بار عندنا اكس بار هي لا موين، ليكار تيب او كار هي لا فاريونس ديال ليشونتيون، ليكار تيب هو ليكار تيب ديال ليشونتيون، اف ان هو الفريكونس ديال ليشونتيون. يعني الا كانوا عندنا هاد لي زيليمون هادو رحنا خدامين في ان ايشونتيون، والا كانوا عندنا هاد لي زيليمون هادو رحنا خدامين في اون بوبولاسيون. دابا غادي نشوفوا لا ديستريبيسيون ديسونتيوناج دو لا موين اكس بار. عندنا جوج ديال لي كا، الا كانت عندنا نقولوا عندنا 3 ديال لي كا، الا كانت لا فاريونس ولا ليكار تيب ديال بوبولاسيون كوني يعني معروف، عطينو لينا كيلكو سوا، واخا كانت ان صغيره كبر من او كتساوي 30 ولا صغر من 30 اكس بار غادي نخدموه بلا لوا نورمال. الا كانت عندنا ان صغيره وعندنا عاوتاني الا كانت لا فاريونس ولا لي كارتيب ديال البوبولاسيون ما عطينوش لينا في ليكزيرسيس. دابا نخدموا واحد الكا ديال هادشي. الا كان ان كون يعني ما معروفش، سواء الا كانت ان كبر من 30 كنخدموا بلا لوا نورمال، الا كانت ان صغر من 30 كنخدموا بلا لوا ستودنت. هادشي لحد الساعه اللي عندنا هنايا. دونك ها هما لي كان اللي عندنا. الا كانت عندنا لي كارتيب او كاري ولا لي كارتيب كوني كنخدموا بهاد العلاقه هذه اكس بار كتساوي لنا ان عامل لي ام فاصله لي كارتيب على الجذر المربع ديال ان. الا كان عندنا لي كارتيب او كاري ولا لي كارتيب كوني و ان عندنا كبر من او كتساوي 30 كنخدموا بالعلاقه ديال تي ايكال اكس ناقص ام على اس جذر مربع ديال ان، و ان كتكون محصوره من بين 0 و 1. الا كان عندنا لي كارتيب كوني و ان صغر من 30 كنخدموا باكس بار ناقص ام على اس على جذر مربع ديال ان. وباش نحسبوا الديستريبيسيون ديال ليشونتيوناج دو لا موين عندنا جوج ديال لي تيراج. عندنا التيراج اكزوسيف. التيراج اكزوسيف هو سون غوميز، يعني يا اما يقول لك اكزوسيف ولا يقول لك سون غوميز. كنخدموا بهاد العلاقه هذه. كيقول لنا مثلا حسبوا لي الديستريبيسيون ديال لا موين، كنديروا اول حاجه ليلاستيسيتي ديال اكس بار كتساوي لاستيسيتي ديال اكس اي كتساوي ام كتساوي كيو، يعني كيكونوا عاطينكم مثلا كيو صغيره كتساوي 50 ولا يكونوا عاطينكم ام، وحده من هاد الرموز. لي كارتيب او كاري ديال اكس بار كتساوي لي كارتيب او كاري على ان، هادو كيعطيوهم ليكم كتساوي لا فاريونس ديال اكس اي على ان فوا ان ناقص ان كبيره ناقص ان صغيره على ان كبيره ناقص 1. هادشي ملي كنكونوا خدامين في تيراج اكزوسيف راه كيكونوا عاطينكم اكزوسيف ولا سون غوميز. سي بون. ملي كيقول لنا نحسبوا التيراج نون اكزوسيف او كيقول لنا راه خدامين حنا في نون اكزوسيف، عندنا ليلاستيسيتي ديال اكس كتساوي ام، وعندنا لا فاريونس كتساوي لي كارتيب او كاري على ان، و لي كارتيب ديال اكس بار كيساوي الجذر المربع ديال في اكس، يعني الجذر المربع ديال هادي. صافي هادشي اللي عندنا. تنخدموا ان شاء الله في الفيديو الجاي اكزرسيس. وكما قلت لكم البروف راه كتحط كي سي ام، والا ما كانش كيبان لكم راني ديجا لحت لكم البي دي اف ديال هادشي في الجروب، وانا غنعاود نبارطاجي معاكم. ما تنسوش ديروا ما تنسوش ان شاء الله ديروا ابوني باش يبقاو يوصلكم ان شاء الله الفيديوهات اللي غادي نكملوا فيهم الدروس ديال ليشونتيوناج وعلاش لا ديال المواد اخرين. بسلام عليكم، نتلاقاو في الفيديو الماجي ان شاء الله.